في أولى لحظات حياتي أخذتني بين ذراعيك، ومنذ ذلك اليوم يا أمي الحبيبة وأنت تحمينني على الأرض، ولكي تصوني براءتي وضعتني في مكان هادئ وحفظت طفولتي في ظل دير مبارك. وفيما بعد في أيام سباي سمعت نداء يسوع، وبحنانك الفائق الوصف أريتني الكرمل قائلة لي بلطف: تعالي أبذلي ذاتك من أجل مخلصك، بالقرب مني ستكونين سعيدة، تعالي أبذلي ذاتك من أجل مخلصك. بالقرب منك يا أمي الحنون وجدت راحة القلب، لا أريد بعد في الأرض شيئا، فيسوع وحده سعادتي كلها. إن شعرت بالحزن أحيانا وبالخوف يهاجمني، نصرت دائما ضعفي وتنازلت يا أمي وباركتني. أعطني أن أكون أمينة لعريس الإلهي يسوع، فيدعوني صوته العذب يوما إلى أن أطير بين المختارين، فلن تكون عند إذن غربة أو ألم، وسأردد لك في السماء نشيد عرفاني بالجميل: يا سلطانة الكرمل المحبوبة. آمين.